لا ننصح بتقليده، لكننا نتناول قصته بحثا عن تفسير طبي وعلمي لرجل يقتات على زيت السيارات ومواد بتروكيميائية تتصدرها مادة جل الشحم المخصصة لمنع الاحتكاك بين القطع الحديدية للعربات. بدأت ما بدأت أشرب الزيوت والشحوم وزيت دركسون، وبدأت معي الآن لها 28 سنة، عرفت؟ بس أنا لازم أشرب منها الحين، أصبحت إيش يعني ما أقدر أشتغل لا فيها. اختار محمد عمر القادم من اليمن مركز صيانة سيارات في مكة المكرمة كمقر للعمل ومكان يوفر له لقمة العيش بالمعنى الحرفي للكلمة. بالنسبة لحالة بن عمر ديت حالة عادية جدا، ليست خارقة للطب ولا خارقة للعادات، طبيعتها مثل اللي بيأكل التفاطع ومثل اللي بيأكل جرات الصحراء، وإن كانت بعض نفوسنا تأبى هذه الحالة، مع أن نفسيته لا تأبى هذا الشيء، لأن السيكولوجية بتاعته تعودت على هذا الشيء، مع التنويه أن هذا ليست فيها أي سموم للجسم تماما، وليست فيها أي شيء خارق للعادة. يتعفف ابن عمر عن الزيوت المستعملة تجنبا لنتانتها، ويسكب في أمعائه كمية من الزيت تكفي محرك سيارة لمسافة 4000 كيلومتر من السفر المتواصل. باليوم الواحد تناول على علبتين ونص على 3 علب زي كذا، أحيانا 4 علب توصل للصباح بس، ولا غير الشحوم طبعا. أنا كعميل لهذا المكان تفاجأت فيه صراحة، لأكثر من مرة شاهدته بعيني. ما يتبقى من الحكاية هو أن ابن عمر يقضي أيامه بشكل طبيعي، ينام كما ننام، يعمل بجد، لكن لا نعتقد أن الجوع يمثل معاناة له، طالما أنه يعمل وهو محاط بجدران من علب الزيت المتنوع وأكوام من جل التشحيم. لا يستطيع ابن عمر منع نفسه أكثر من يوم واحد من تناول مشروبه المفضل من الزيوت، وأصبحت هذه الزيوت مذاقه الرئيسي يحتسيها صبحا ومساء. خميس الزهراني، العربية، مكة المكرمة.